السلام عليكم، انا اخوكم عبد الله طارق، حييكم جميعا. بالبداية اتمنى نصلي على محمد وال محمد. طالع بامان الله وصادفتني هاي الحلوة تصرخ من الجوع، فقدمت لها الطعام ومشيت. وبعد يومين رحت لنفس المكان حتى اقدم لها الطعام، لان كانت سابقا جدا جوعانة. سبحان الله، اول ما وصلت للمكان اجت تركض وعرفتني. قدمت لها الطعام لكن رفضت تاكل، فاصرت انه هي تريد تمشي واني امشي وراها. بعد المحاولات والمشي وراها وصلنا للمكان. سبحان الله، المفاجأة الحلوة انه هي طلعت ام وعندها ثلاث صغار. حنان الام شيء عظيم. سبحان الله، ما قبلت تاكل الا تاخذني لهذا المكان حتى تشوفني انه هي عندها صغار تحتاج الى الطعام. الحمد لله واشكر، قدمت لها الطعام واكلت هي والصغار. وهم اخواني اخواتي الطيبين، الكل يعرف انا حاليا بنيت غرفة للقطط اللي باقي فقط السقف والارض. اتمنى اللي يقدر يساهم حتى اكمل الغرفة واشتري الطعام للقطط وللكلاب الباقية يتواصل وياي، وبالاخير الاجر عظيم عند رب العالمين. الراحمون يرحمهم الله. في امان الله.